السلام عليكم. بما ان اليوم اول فيديو فلوج لي، طبعا مو اول فيديو، عندي فيديوهات سفر حاطهم بالقناة ومسوي فيديوين للبرتغال، راح احط الرابط بالدسكربشن ان شاء الله. قلت اعرفكم على نفسي، معاكم اخوكم الامير محمد العوضي من الكويت. بلشنا رحلتنا من الكويت لقطر ترانزيت، وبعدها على طول من قطر لعاصمة البرتغال لشبونة. الحمد لله على سلامتنا، وصلنا البرتغال والجو شيء قوي. وصلنا فندقنا الأول وتشوف الإطلالة. If love is a lie, then why do we need it? We swear we're alive, but we're falling to pieces. اليوم أول رحلة لنا نروح متحف اسمه، لحظة خلينا نغش، كوينتا دا ريغاليرا. We're beautiful creatures. بعد ما خلصنا الرحلة سوينا تيك اوت بنفس اليوم بالليل علشان نروح وجهتنا الثانية بمنطقة فارو. So you tell me that you're coming down, and you tell me you need me around, and you're blaming on the drugs. I don't give a fuck 'cause the damage is done. You got secrets I don't need to ask. You only tell me that it's in the past. Another bullet in the gun. I don't give a fuck 'cause the damage is done. And we hollow on the inside. Now we define us. And you talk about suicide. المكان يبعد عن المكان الأول اللي كنا فيه تقريبا 2.5 3 ساعات. هذا السكن الثاني كل حيوانات، كل حياة برية. شيكوا على الحصان هذا. طبعا وريتكم ان المكان فل حصن احنا قاعدين فيه. شوفوا هذا اثار جروح. هذا الحصان ناخذينه، المكان صغير، كان عمره 4 أشهر، مطشرينه الكلاب، مزلغينه زلغ. شوفوا وما قلت لكم اهم شيء سووه لمن تجون اوروبا. هذا نام، عرفت شلون؟ طبعا قلنا نروح البحر نبي نسبح عشان الوضع يصير كذي. We can get high if you want, blowing purple to the sky if you want. I'm tryna make you mad if you want, 'cause you're the kind that gets what you want. So now you're giving me three reasons I should get free, but I can't get no sleep, honey. You're all the fantasies. وبعد ما خلصنا من المكان والتصوير قلنا خلينا نكمل دربنا ونشوف شنو يطلع ويانا. وفجأة الجو صفى. الحين راح نروح كهوف وكاياك وحركات كذي والطراد، يعني نشوف المكان. Oh, I know it must be hard trying to get out of your own way, overthinking always, worry about things like all day. It must be hard thinking that it's all on yourself now, living life every day stressed out. Deep breaths, baby, we're blessed now. Please don't go making this harder than it has to be. Feeling like this is the start of something I believe. Please don't go making this
نايم تثير الإسعاف؟ ليش؟ مو مشكلة، بس ليش لافينك بقصدير؟ خلنا نعيد الأحداث ونشوف ايش صار. هني كان قبلها بيوم داش على أساس أسبح، مو قادر أدش الماي من كثر ما كان بارد، فظليت شوي لين شوي تعودت قدرت أدش، بس جسمي صار أحمر من كثر ما الماي صقيع، وما قدرت أظل 10 ثواني وطلعت. مع ان الجو كان زين، بس ما ادري ليش مايهم بارد، ويقولون البرتغاليين ما ادري شو ينادونهم. المهم ان في وايد منهم ما دشوا الماي من كثر ما الماي بارد. يقولون ان المحيط الاطلسي يصير فيه ثلج. حينتيكم السالفة. مثل ما قاعد تشوفون كنت قاعد اطير درون بالفتحة هذه، وخليت الدرون تحت بالفتحة على ما اخذ استعداداتي حق اللقطة الجاية. وما ادري الدرون قام يعر بروحه، كان يدعم ويطيح بالماء. وطبعا نزلت وحاولت القاها، بس للاسف الشمس قامت تنزل والدنيا قامت تظلم، واصريت اني القاها، فاضطريت ارد ثاني يوم الساعة 7 الصبح على امل اني انقذ التصاوير اللي فيها، وهذا اللي صار. بعد نص ساعة من البحث حسيت بتعب، فطلعت من الماي وحسيت اني بطيح غشان مستبرد قام ارجف، فالناس تجمعت علي وحاولوا يغطوني، بس ماكو فايدة، كانوا يدقون على الإسعاف. وطلعت السالفة ان من شدة برودة الماي ضغط ارتفع حيل، وصل 165 على 120، وانشمط شماط. وسألتهم ايش موضوع القصدير، قالوا ان القصدير يدفي اكثر من الفوط اللي كانوا معطيني اياه. وكذي وصلنا الى نهاية الفيديو، الجزء الاول. طبعا انا قصرت الفيديو عشان لا يصير طويل عليكم، بس في جزء ثاني او يمكن ثالث على حسب المدة، فترقبوا الجزء الثاني ونشوفكم على خير.